صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، أسأل الله بمنه وكرمه أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال، وأن يجعلنا وإياكم هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أيها الأحبة، قبل أن أبدأ في موضوعي، يوم غد كما تعلمون هو يوم عاشوراء، وهو يوم عظيم عند الله تبارك وتعالى. أنجى الله سبحانه وتعالى فيه موسى وقومه من فرعون وقومه، ولذلك جاء النبي عليه الصلاة والسلام إلى المدينة وإذا باليهود يصومون هذا اليوم، فقال: لماذا تصومون هذا اليوم؟ قالوا: شكرا لله، لأن الله عز وجل أنجى موسى وقومه من فرعون وقومه، فقال: أنا أحق منكم بموسى. ولذلك أخبر النبي عليه الصلاة والسلام أن من صام هذا اليوم كفر الله سبحانه وتعالى عنه السنة الماضية. لماذا؟ لأن في بداية سنة جديدة، والسنة الماضية وقعنا في أخطاء وفي ذنوب وفي معاصي. بهذا اليوم بإذن الله تبارك وتعالى يكفر الله سبحانه وتعالى السنة الماضية. نسأل الله عز وجل أن يجعلنا وإياكم من المهتدين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أيها الأحبة، كلمة بعنوان وصف الجنة. وقد سمعنا في قراءة الإمام وفقه الله جزءا من وصف الجنة. القرآن الكريم مليء بالآيات التي تتحدث وتصف الجنة. نسأل الله أن يرزقنا وإياكم الجنة. أحاديث النبي عليه الصلاة والسلام كذلك تتحدث عن الجنة. ونحن أيها الأحبة في هذه الدنيا ليست لنا بدار مقر، وإنما هي بدار ممر إلى الدار الآخرة. وليس في الجنة إلا داران، إما الجنة أو النار، فريق في الجنة وفريق في السعير. ولذلك لا بد أن نستعد لهذه النقلة، وسأذكر لكم كيف نستعد وكيف نكون من أهل الجنة في نهاية هذه الكلمة بإذن الله تبارك وتعالى. الله سبحانه وتعالى أعد الجنة لأهل التقوى ولأهل الصلاح ولأهل الخير وللمستقيمين على شرع الله وعلى كتاب الله وعلى سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، الذين يعيشون في هذه الدنيا ويعلمون أنها لا تساوي عند الله جناح بعوضة، يصلون، يسابقون إلى الخيرات، يسابقون إلى ما يرضي الله سبحانه وتعالى، يريدون ما عند الله عز وجل، ويريدون جنة عرضها السماوات والأرض. النبي صلى الله عليه وسلم يشوقنا إلى الجنة في حديث قدسي، والحديث القدسي كما تعلمون معناه من الله، ونصه من النبي صلى الله عليه وسلم. ولذلك يقول عليه الصلاة والسلام في وصف الجنة، مع أنك تقرأ في كتاب الله عز وجل وصف عجيب للجنة، لكن النبي صلى الله عليه وسلم يريد أن يصف لنا الجنة حتى نتجاوز هذه الدنيا. فنحن أيها الأحبة إذا رأينا المناظر الجميلة وشلالات المياه، ورأينا الصور التي تأتينا من بلادنا ومن هذا العالم الذي خلقه الله سبحانه وتعالى، فإننا نقول: سبحان الله، ما أجمل هذه المناظر. ولكن انظروا إلى وصف النبي صلى الله عليه وسلم للجنة. يقول عليه الصلاة والسلام في الحديث القدسي: أعددت لعبادي الصالحين. لاحظوا كلمة الصالحين، أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. يعني ليس لها وصف في الدنيا كما ترى في هذه الدنيا من جمال ومن خضرة ومن أنهار ومن عمارات ومن غيرها، لكن الجنة تختلف عن هذه الدنيا. أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. ثم قرأ أبو هريرة قال: اقرأوا إن شئتم فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. يقول الله سبحانه وتعالى عن الجنة: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. من هم المتقون؟ المتقون
هم الذين قاموا بالأوامر وانتهوا عن النواهي. الله عز وجل أمرهم بالصلاة فصلوا. أتيتم إلى الصلاة هذا اليوم صلاة المغرب، لماذا أتيتم؟ لله عز وجل، لطاعة أمر الله تبارك وتعالى. وكذلك كل الأعمال التي افترضها الله سبحانه وتعالى علينا، وكذلك ننتهي عما نهانا الله سبحانه وتعالى. فإذا قمنا بما أمر الله وانتهينا عما نهانا الله سبحانه وتعالى فنحن من المتقين الذين ذكرهم الله سبحانه وتعالى في هذه الآية. ويقول الله عز وجل: سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. أيضا أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن ما بين المصراعين، يعني بين الباب أبواب الجنة، وقد ثبت في الحديث الصحيح أنها 8 أبواب، أن ما بين المصراعين يعني حافة الباب من هنا ومن هنا نسميها العابر 1 و2، ما بينها كما بين مكة وبصرى، ولا يأتي عليها يوم القيامة وهي كضيض من الزحام. نسأل الله عز وجل أن يجعلنا وإياكم ممن يزاحم على باب الجنة، إنه ولي ذلك والقادر عليه. الجنة أيها الأحبة لا يدخلها إلا مسلم يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. قد يقول لي قائل: طيب يعني فقط المسلمين؟ نعم. طيب من الذي حكم بذلك؟ الذي خلق البشر وخلق الكون وخلق المجرات وخلق الجنة وخلق النار، هو الذي حكم بهذا الحكم سبحانه وتعالى. فقال جل في علاه: إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة. إنه من يشرك بالله، يعني من يلقى الله وهو مشرك مع الله سبحانه وتعالى غيره، كافر يهودي نصراني مجوسي، أي واحد يشرك بالله عز وجل، إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. روى البخاري ومسلم في صحيحيهما عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنه لا يدخل الجنة إلا نفس مسلمة. نفس مسلمة، وحي من الله تبارك وتعالى أنه لا يدخل الجنة إلا نفس مسلمة. قد يقول قائل: هذه أشياء بديهية. هناك الآن بارك الله فيكم من يتكلم ويقول يعني واحد يموت كافر فيقول الله يرحمه. يعني أنا أتمنى وأنت تتمنى أن الله يرحمه، لكن الله عز وجل حرم الجنة على الكافر. هذا ولاء وبراء، هذا دين ما هو على كيفنا، كما جاء في كتاب الله وفي سنة النبي صلى الله عليه وسلم. بناء الجنة ترى أنا أقول لكم فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر، لكن النبي عليه الصلاة والسلام أعطانا خبر عن بناء الجنة. ما هو بناء الجنة؟ نحن في هذا الجامع وفي بيوتنا يعني بلوك وخرسان وحديد وغير ذلك. قال عليه الصلاة والسلام: جنتان من فضة آنيتهما وما فيهما، وجنتان من ذهب آنيتهما وما فيهما. يعني جنة من فضة وجنة من ذهب، والفرش ذكرها الله سبحانه وتعالى، والحور العين والنعيم، وأعظم من ذلك النعيم سيأتي بإذن الله عز وجل. أبواب الجنة قال صلى الله عليه وسلم: من شهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله وأن عيسى عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه والجنة حق والنار حق، أدخله الله سبحانه وتعالى الجنة من أبواب 8 أيها شاء. من شهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأن الجنة حق وأن النار حق. وقال صلى الله عليه وسلم: وانظروا إلى هذا يعني السبب الذي يجعلنا من أهل الجنة وندخل الجنة من أبوابها 8 وقد نغفل عنه. يقول عليه الصلاة والسلام: ما منكم من أحد يتوضأ فيسبغ الوضوء، يعني يسبغ الوضوء، يتوضأ كما توضأ النبي صلى الله عليه وسلم، يكمل وضوءه، ما يترك جزء في آخر يده من هنا، أو يترك بقعة في المكان هذا، أو في عقبه، أو في أي مكان، يعني يتوضأ كما توضأ النبي صلى الله عليه وسلم، فيسبغ الوضوء ثم يقول هنا الشاهد: أشهد أن لا إله إلا الله
وأن محمدا عبده ورسوله إلا فتحت له أبواب الجنة 8 يدخل من أيها شاء. كلنا توضينا قبل المغرب، هل قلنا هذا الدعاء؟ ينبغي لنا أن تكون قلوبنا حية. إذا توضأنا نقول هذا الكلام. طيب إذا أكلنا قل الحمد لله، هذه تكفي. إذا قلت الحمد لله، أول آية في كتاب الله عز وجل في سورة الفاتحة الحمد لله رب العالمين، في نهاية الأكل تقول الحمد لله، في بدايتها تقول بسم الله. هذه من شكر الله تبارك وتعالى على هذه النعم التي بين أيدينا. أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن أكثر أهل الجنة الفقراء، وأكثر أهل النار النساء. قال صلى الله عليه وسلم اطلعت في الجنة فرأيت أكثر أهلها الفقراء، واطلعت في النار فرأيت أكثر أهلها النساء. طيب لماذا النساء؟ فسره النبي صلى الله عليه وسلم في حديث آخر يكثرن اللعن ويكفرن العشير. يكفرن العشير يعني يعطي ويعطي هذا الزوج ويعطي، ثم تقول لم أرى منك خيرا قط. ولذلك كثير من النساء الآن تلعن بيتها وأولادها والفرش وفي كل مكان، وكذلك الرجال وكذلك الشباب، حتى أن بعضهم يتقابلون فيلعن الواحد الأول الثاني، فين كنت؟ ما شفتك من زمان. وهذا لا يجوز. اللعن هو الطرد والإبعاد عن رحمة الله عز وجل. إذا لعنت فلان أو البعيد عنا وعنكم فكأنك طردته من رحمة الله، بل دعيت عليه بأنه يطرد من رحمة الله سبحانه وتعالى. أخبر النبي عليه الصلاة والسلام أن أول أمة تدخل الجنة هي أمة محمد عليه الصلاة والسلام، مع أن آخر الأمم قال عليه الصلاة والسلام نحن الآخرون السابقون يوم القيامة. نحن آخر أمة، ولكن السابقون ندخل بفضل الله عز وجل، ثم بشفاعة رسولنا صلى الله عليه وسلم. الجنة درجات. قال الله تبارك وتعالى ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى. من أسباب في صحيح مسلم من أسباب رفعة الدرجات في الجنة كثرة الصلاة. كثرة الصلاة التي نصليها، نسأل الله أن يرزقنا وإياكم حب هذه الصلاة. فإذا أحببناها أكثرنا من الصلاة، من الفرائض ومن النوافل وصلاة الضحى وقيام الليل، نصلي لله تبارك وتعالى. عن ثوبان قال يا رسول الله أخبرني بعمل أعمله يدخلني الله به الجنة، فقال عليك بكثرة السجود، يعني بكثرة الصلاة، عليك بكثرة السجود، فإنك لا تسجد لله سجدة إلا رفعك الله بها درجة وحط عنك بها خطيئة. هذه الصلاة أيها الأحبة نحافظ عليها ونكثر منها، لعل الله سبحانه وتعالى أن يرحمنا وإياكم برحمته. من أسباب رفعة الدرجات في الجنة إتمام الوضوء والصلاة في المسجد جماعة. روى مسلم عن عبد الله بن مسعود قال ما من رجل يتطهر فيحسن الطهور ثم يعمد إلى مسجد من هذه المساجد إلا كتب له بكل خطوة يخطوها حسنة ويرفعه درجة ويحط عنه بها سيئة. ولذلك كان بعض الصحابة رضوان الله عليهم بعيدين عن مسجد النبي عليه الصلاة والسلام، فقالوا يا رسول الله نريد أن نترك بيوتنا البعيدة ونأتي إلى قرب المسجد ونبني لنا بيوت لأنها بعيدة علينا. فقال بيوتكم تكتب آثاركم، بيوتكم تكتب آثاركم. السلف الصالح كانوا يأتون إلى المساجد مشيا ويعودون مشيا، وكانوا يقاربون بين الخطى مع أن صحتهم طيبة. لماذا؟ بدل ما يأخذها في 20 خطوة يأخذها في 40 في 60 خطوة حتى تحسب له درجات عند الله تبارك وتعالى. أيضا من أسباب رفعة الدرجات في الجنة كثرة قراءة القرآن. كثرة قراءة القرآن. قال صلى الله عليه وسلم يقال لصاحب القرآن، صاحب القرآن اللي هو إيش؟ هو المصاحب للقرآن في ليله في نهاره في مسجده في أي مكان يقرأ كتاب الله سبحانه وتعالى. يقال لصاحب القرآن اقرأ
وارتقي ورتل كما كنت ترتل في دار الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. إذن نكثر من قراءة القرآن. الجنة أخبر النبي عليه الصلاة والسلام أنها 100 درجة، ما بين كل درجتين منهما كما بين السماء والأرض، كما بين السماء والأرض. هل أحد وصل السماء الأولى؟ أبدا، ولن يصل. صعدوا إلى الفضاء، نعم، لكن ترى الفضاء قريب، 30,000 قدم، 60,000 قدم، 100,000 قدم، مليون، لن أعداد هائلة جدا. ولذلك بارك الله فيكم ما بين السماء والأرض كما أخبر النبي عليه الصلاة والسلام مسيرة 500 عام، وسمك السماء الأولى مسيرة 500 عام، ثم السماء الثانية، ثم السماء الأولى مع الثانية مسيرة 500 عام، ثم الثالثة، ثم الرابعة، ثم الخامسة، ثم السادسة، ثم السابعة، ثم الماء، ثم عرش الرحمن سبحانه جل في علاه. إذن خلق عظيم لا يعلمه إلا الله سبحانه وتعالى. يقول عليه الصلاة والسلام في هذا الحديث: وإذا سألتم الله الجنة، إذا سألتم الله فاسألوه الفردوس فإنه أعلى الجنة. يقول الله سبحانه وتعالى لنا جميعا: كلوا واشربوا هنيئا. نسأل الله أن يقال لنا هذا الكلام: كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. الأيام الخالية لهذه الأيام صلاة وعبادة وطاعة وعاشوراء وحج ورمضان و6 من شوال ويوم عرفة وصدقة وبذل وزكاة. هذه الأيام الخالية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. في الجنة أيها الأحبة كما أخبر الله سبحانه وتعالى 4 أنهار من أعجب الأنهار. مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى. عسل وخمر ولبن وماء، أنهار تجري. الخمر لا يذهب بالعقل كما تذهب خمر الدنيا عقول الناس، ولذلك هذه من النعيم الذي يجعله الله سبحانه وتعالى لأهل الإيمان. الحور العين في المتفق عليه، ولكل واحد زوجتان يرى مخ ساقيها من وراء اللحم من الحسن. هذه نساء الجنة. قد تسأل النساء: طيب والنساء ما لهم؟ نفس الكلام، لأن أصلا الناس كلهم في الجنة على صورة يوسف عليه السلام. ولذلك الجنة كما أخبر النبي عليه الصلاة والسلام فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. يقول النبي عليه الصلاة والسلام كما في البخاري: ولو أن امرأة من أهل الجنة اطلعت إلى أهل الأرض، تخيلوا بس اطلعت إلى أهل الأرض، لأضاءت ما بينهما، يعني صار فيه ضوء ما بينهما، ولا ملأته ريحا، ولا نصيفها على رأسها، خمارها شيلتها، ولا نصيفها على رأسها خير من الدنيا وما فيها، خير من الدنيا وما فيها. أيها الأحبة، ذكرت لكم النعيم وفيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. هل باقي شيء؟ هل باقي شيء غير هذا؟ نعم، أعظم النعيم النظر إلى وجه الله الكريم. هذا أعظم نعيم. يقول النبي عليه الصلاة والسلام: إذا دخل أهل الجنة الجنة يقول الله تبارك وتعالى: تريدون شيئا أزيدكم؟ يعني الآن النعيم والحور والجمال والقصور والبيوت، هل تريدون أن أزيدكم؟ فيقولون: ألم تبيض وجوهنا؟ ألم تدخلنا الجنة وتنجينا من النار؟ قال: فيكشف الحجاب سبحانه وتعالى، يكشف الحجاب، فما أعطوا شيئا أحب إليهم من النظر إلى ربهم تبارك وتعالى. رواه مسلم. يعني ينسون كل نعيم عندما ينظرون إلى وجه الله الكريم. ويقال لهم: ادخلوها بسلام
ذلك يوم الخلود. أيها الأحبة، لو قال واحد الله عز وجل، لو قال لنا نخلد في الدنيا، ايش رايكم؟ مع ما فيها من امراض وما فيها من فتن وما فيها من مشاكل، لو قال خلدنا قلنا والله يا سلام. لكن في الاخره خلود بلا موت. ما هو بكره تقول والله صار عمري 20، صار عمري 40، صار عمري 60، خلاص 33 سنه كلهم شباب، ما في مرض، ما في مستشفيات، ما في اوبئه، ما في ولا شيء. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. ونأتي إلى السؤال أيها الأحبة، ما هي الأعمال التي تدخلنا الجنة؟ وهذا هو الهدف من هذا الكلام ومن هذه المحاضرة. أولا الإيمان بالله سبحانه وتعالى، ونحن إن شاء الله إنا من أهل الإيمان، أهل الإيمان، أهل التوحيد، أهل العقيدة، ومقتضاها أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. هذا هو الأمر الأول. الأمر الثاني بارك الله فيكم الأعمال الصالحة، أن نقوم بالأعمال الصالحة التي أمرنا الله سبحانه وتعالى بها، صلاة وعبادة وصدقة وحج وصوم وطاعة لله سبحانه وتعالى، ونبتعد عما حرم الله سبحانه وتعالى. اتق المحارم تكن أعبد الناس. اتق المحارم، إذا اتقيت المحارم تكن أعبد الناس وتدخل الجنة بإذن الله عز وجل بسلام. الإيمان، التوحيد، العقيدة، العمل الصالح. ولكن انتبه، في العمل الصالح لا بد من تحقق شرطين. الشرط الأول أن يكون هذا العمل خالصا لله، مثل الصلاة اللي صليناها. نحن ما خرجنا من بيوتنا من رأي ولا نسمع الناس، خرجنا لأجل الله، نصلي لأن الله أمرنا. إذا انتهينا من الأمر الأول. الشرط الأول أنه خالصا لله. الشرط الثاني أن يكون على سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، يعني أصلي كما صلى النبي عليه الصلاة والسلام، أخرج زكاتي كما أخرجها النبي عليه الصلاة والسلام، أصوم كما صام عليه الصلاة والسلام، أحج كما حج، أدعو كما دعا عليه الصلاة والسلام. إذن الإيمان والعمل الصالح هما سبب دخول الجنة. نسأل الله عز وجل أن يرزقنا وإياكم الجنة، وأن يغفر ذنوبنا وذنوبكم، وأن يستر عيوبنا وعيوبكم، وأن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. أسأله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم لكل خير، وأن يرزقنا وإياكم بعد هذه الدنيا الفردوس الأعلى من الجنة، إنه ولي ذلك والقادر عليه. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.